الموسوعة الرجبية. طرف ابن عبد الله الشخير كان ماشي في الطريق، وإذ بالمهلب ابن صفرة أمير ماشي لابس الذهب وماشي مخترة، وطرف ابن عبد الله أواعيم مهرية وحافي. لما شافه ماشي المشي اجى لقدامه وصار يقلده بمشيته. هذاك امير التفت قال له: ولك انه ما بتحسن تمشي المشي، ما بتستحي تمشي المشي قدامي؟ قال له: انت ما بتستحي تمشي المشي كمان؟ قال له: ولك ما بتعرفني مين انا؟ قال له: بلى بعرفك. مين انا؟ قال له: اولك نطفة مذرة، نطفة حقيرة، هذا اول تاج. واخرك جيفة قذرة، لما بتموت بدفنوك مشان ما تطلع ريحتك. وأنت ما بينهما، بين النطفة وبين الجيفة، تحمل العذرة، برميل غائط على عامودين. هذا أنت مين أنت؟ برميل غائط على عامودين؟ نعم. تأكل الطيبات وتخرج الخبائث. أما لو كان بالعكس تأكل الخبائث وتخرج الطيبات إلك كرامتك، أما عم تخرج الخبائث بإيش؟ شايف حالك على إيه؟ بالخرقة؟ الخرقة إذن هي اللي عملت لك القيمة، لولا الخرقة ما لك قيمة إذن، فالخرقة القيمة أكثر منك. فرجع واستحى وشلح الأواعي ومشى مشية عادية. مشان إيش التكبر؟ متكبر على الناس، واحد بيتكبر على زوجته، واحد بيتكبر على جاره، واحد بيتكبر على أهله. هو صار مريش شوي، أهله فقراء، شوف حاله على ابن أخوه، شوف حاله على ابن أخته، هو صار مبحبح، هذن كيف فقراء، شوف حاله عليهم.